بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غنديرو فيه ان شاء الله هذا البروغرام هذا. دونك غنصايبتو باش نوريكم النتيجة النهائية، من بعد غنبداوه من الاول ان شاء الله. دونك اون جيستيون دون ايبيسري باستعمال لي فيشي. دونك نشرح المميزات ديال البروغرام. عندي هنا اون ليست ديال لي برودوي اللي كاينين عندهم الحانوت في ليبيسري. Alors, وبإمكاني اجوتي ان برودوي، فكنكليك على بوطون اجوتي كيقول لي دخل لو نون ديالو. مثلا هنايا ندخل ليه كسكس مثلا، اوكي. كندخل ليه لو بري ديالو، مثلا ندير 7 درهم، معرفتش واش هو داك الثمن، اوكي. فكيتزاد هنايا. ولا بغيت نونغوجيستري في الفيشي خصني نكليكي على اونغوجيستري. فدابا كنتاكد بان هادشي اللي زدت راه دار في الفيشي ديالي. الا بغيت نموديفيي مثلا لي زوف مابقاش كيديرو درهم ونص ولا كيديرو غير درهم، فكنكليكي على موديفي وانا مسيليكسيونيه كيدير لي هنا اوف. الا بغيت نبدل حتى البرودوي كنبدلو، الا بغيت نخليه ونبدل غير لو بري كنجي نبدل لو بري هنا، اوكي. ها هو لو بري كتلاحظوا تبدل هنا، وندير اونغوجيستري باش ما ننساش. دونك حنا تكلمنا على اجوتي موديفي اونغوجيستري. دابا الا بغينا نسوبريميو، الا مثلا الباكيط راه هو لو بان، فمثلا باغي نسوبريمي بان هنا ندير سوبريمي اونغوجيستري صايي. الا باغي نقلب على ان برودوي فكاينين جوج ديال الطرق، يا اما نكليكي على شيرشي يا اما نجي نكتب لو برودوي هنايا. الا كليكيت على شيرشي كتخرج ليا هاد لا فينيتر هادي، كنكتب لو نون ديال لو برودوي كنقلب عليه. مثلا الا كنقلب على الحليب فغندير لي اوكي، طحتو غير درت اوكي جا سيليكسيونا ليا الحليب. الا عاودت درت مثلا هنا غي روز اوكي، هو جا سيليكسيونا ليا روز. لا ميم شوز الا جيت كتبت هنايا مثلا كنقلب على الزيت فغندير ويل، راه مشى سيليكسيوني ليا الزيت. اذا تخيل الا كانت عندك ليست طويله هنايا ما تبقاش دوز عليهم كامل، كتجي كتكتب غير هنايا كيمشي اوتوماتيكمون يسيليكسيوني لك داك لو برودوي اللي كتقلب عليه. دابا الا جا كليان كيشري فخصك دوز لو برودوي من هنا لهنا، هادي كتسمى لا ليست داشا. غنحطو فيها غير داكشي اللي غيشري الكليان. مثلا كليان غيشري 5 ديال الباكيطات، فكنجو سيليكسيون الباكيط هنا وكندوزها. كيقول لي شحال بغيتي من الباكيط، نقول لي مثلا 5 د الباكيطات اوكي. فكيكتب لي انا باكيط ويضرب لي لو بري يونيتير في العدد 1 في 5 هي 5 ديال الدراهم. ولاحظتو حتى لو مونطون هنا تبدل 5 ديال الدراهم. جو باس مثلا لو غي ندير مثلا 2 كيلو اوكي، فزاد لي 26 درهم. وغير هنا لو مونطون ابيي، شوف 5 زائد 26. نكمل مثلا الويل بيت الزيت ويسيترو اوكي زاد هنا زاد هنا. الا مثلا واحد من هادو مبقيتش باغيه، مثلا الكليان قال لي لا صافي مبقيتش باغي هذاك، كنجي كنسيليكسيوني هنايا كنكليكي هنا كيتحذف من هنا وكيتنقص الثمن ديالو من هنايا، واضحه. الا بغيت نافاسي كلشي كندير افاسي كيتحذف شي كامل والمونطون كيرجع زيرو. نزيد مثلا هنا الزيت نزيد عاوتاني طرو اوكي، الباكيط 6 د الباكيطات اوكي، الحليب ليطر ديال الحليب يعني 2 ب 7 درهم، ها هو الطوطال. الا بغيت دابا نخلص كندير بيي، فكيقول لي شحال خلصتي، شحال عطيتي المول الحانوت. مثلا عطيتو ورقه ديال 50 درهم، انا خصني نخلص 25 درهم فعطيتو ورقه ديال 50 درهم اوكي. كتخرج لي هنا الفاكتوره، شتا فوتر فاكتور، ها لا دات، ها شنو شريت، ها شحال خصني نخلص، ها لو مونطون اللي خلصت، ها شحال خصو يرجع ليا 25 درهم. ميرسي بور فوتر فيزيت. الا بغيت نامبريمي الفاكتوره كنكليك على امبريمي، كتخرج ليا لامبريمونط ديالي وبامكاني دابا نامبريميها الا بغيت. ولا بغيت نكيتي كنكليكي على كيتي وكنغادر. هذا مازال واقيلا ما دازش ليه الكود ديالو، شوف ما كيغادرش، غادر غير من هنا مبدئيا. اذا هادشي اللي غنديرو اليوم ان شاء الله. نجي نكري ان نوفو بروجي غنسميه جيستيون ايبيسوري. هي كريت من كلاس من هنا، غنجي الدوسي ديال البروجي ديالي ونكري اون نوفيل كلاس جافا كلاس، وهادي غتمثل ليا لو برودوي ديالي. فغنكري اون كلاس كتمثل لو برودوي ديالي. هنا فين غندير اشنو المسائل اللي كاينه في شاك برودوي، هذه اللي غتمثل لي زوبجي ديالي اللي غنبقى نزيدهم ونموديفيهم اكسيتيرا. ف
لو برودوي باش غنعرفو بان نون و ان بري. اذا غنجي ندير برايفت string نون، وغندير برايفت string بري. وشي مرات غنحتاج نبدل هاد لو بري هذا نرجعو فلوت فاش غنبغي ندير الحساب، ولكن مبدئيا غنديرو string. علاش؟ لان كنحطو في دي زون دو تكست كيحتاج نحولو string. فدابا انا غنديرو string، وفاش نبغي ندير بها عمليات حسابيه غنرجعو فلوت ندير بها عمليات حسابيه وعاد نرجعو string. دابا تلاحظوا هاد المساله لان كاين بزاف ديال الكاستين هنا، لان لي زون دو تكست كيخدموا مع لي شين دو كاركتير، وانا كندير حسابات بالفلوت باعداد. يعني هادي واحد غنحتاج ان كونستركتور بارامتري ينيسياليزي هاد لي دو فاريابل. كونترول اسباس ها هو الكونستركتور بارامتري طيب. ونحتاج الجيتر والسيتر. نجي انسيت كود جيتر اند سيتر، سيليكسيوني لي دو لي جينيريت هما الجيتر والسيتر. ونحتاج اون ميثود تو سترينغ باش نديفيني كومون افيشي ان برودوي. فنجي ندير تو سترينغ وندير هنا ريتيرن، نحيد هادشي وندير ريتيرن. وكي بغيت نافيشي ان برودوي غندير هنا لو نون ديالو، نكونكاتيني، ندير واحد طابيلاسيون، نكونكاتيني مع لو بري. عرفتي شني غندير جوج ديال لي طابيلاسيون هنا كتصاد ليسباس. صاي هكذا نكونو ساينا لا كلاس برودوي. ندوزو دابا لا فينيتر ديالنا، غنكري اون نوفيل جي فريم فورم غنسميها فينيتر كالعادة، ندير فينيش. ها هي لا فينيتر ديالنا غنكبرها شويه كوم سا. الوغ وغندير دي بانيل بعدا، لي بانيل اللي غنخزن فيهم لي كومبوزون ديالي. اول حاجه غنجي ندير هنا سيت لاي اوت ابسولوت لاي اوت باش ميبقاش يزيد يحرك ليا. ابسولوت لاي اوت انت كتحط فيما بغيتي، نيتميز مكيبقاش يحرك لك. غنجي لا باليت غنهز ان بانيل غنحطو هنايا، وفهاد البانيل هذا غنحط ان لابيل هنا اون زون دو تكست هنا وجي تيبل. نهز تيبل بعدا غنحطو هنا هو الاول، غنصغرو كوم سا وغنشدو داكشي وسط البانيل. غنهز اللابيل هنايا وغنجيب من تكست فيلد هنايا. الوغ هاد اللابيل هذا غنكتب فيه شيرشي ان برودوي. نكبر واحد شويه كبرت هذا. ها غنخوي من التكست هذا. دابا نجي تايبين من بعد ونبدل فيه. ناخد ان اوتر بانيل نحطو هنايا، هنا نحط فيه 4 بوطون. وغنجي هاد لابيل وغنبدل لا كولور ديالو هنا باش يبقى يبان ليا. كنجي بروبريتي وغندير هنا مثلا الخضر، ندير اوكي. وباش يبان ليا غنسيليكسيوني اوباك، فين اوباك ها هي اوباك اوكي صافي. دونك غيبقى ليا ان بانو لتحت نحط فيه لي بوطون الاخرين. دونك ان بانو هنا نبدلو. دابا لو تكست كاين فيه لي بوطون، دونك هذا ادي تكست غندير كوم سا. دابا جي تيبل نجي للبروبريتي ديالو، نجي الموديل
غنبقى الفوق هاي موديل سيليكسيوني. الوغ وجوج غنحيدهم وكولون غندير جوج ونبدل هنايا. الوغ هنا برودوي هنا خي. اوكي نجي هنا ندير لا ميم شوز الموديل واحد. هنا نحذف كلشي عاوتاني. هنا جوج هنايا برودوي هنايا خي. اوكي نستفاد شويه. طيب دابا غنبدل لي نون ديال لي فاريابل اللي غنستعمل لي نون ديال لي كومبوزون اللي غنستعمل. دونك هذا غنسميه تي اكس تي شيرشي. هذا طاب برودوي. هذا طاب اشا بي تي ان اجو ajouter btn modifier btn chercher btn supprimer. ما كنبغيش ندير شي حاجه بلا ما نوريها لكم، ماشي كندير شي قدامكم. كاين اللي كيجي هادشي بحال اللي كنضيع الوقت لما نجي للباسي ديال الكود، ولكن انا كنبغي نوريكم كلشي. هنا btn نسميه acheter. هنا نسميه btn enlever مثلا كتحيد لو برودوي enlever. هذا btn effacer. هذا btn payer. محتاج هاد اللابيل نسميه دونك هذا lbl montant. صاي هكذا سالينا لي نون ديال لي كومبوزون اللي غنستعمل. نبداو دابا المرحله ديال الكود. اول حاجه غنجي للسورس هنا وغنكريي اون ليست ديال لي برودوي اللي خزنت فيها لي برودوي ديالي ان افاي ليست. غنجي هنا الفوق غنكريي ان افاي ليست ديال لي برودوي. غنبقى اجوتي. باش نوضح لكم علاش كندير هادشي اش غيبغي يطرا لما غنكليكي على اجوتي او موديفيي او سوبريمي غيتاجوتا ولا يتموديفي ولا تسوبريما لو برودوي في الافاي ليست ديالي ويطرا ليه لي موديفيكاسيون حتى في هاد الجي تيبل هذا. دونك كاينه الخدمه اللي كدار في الظهر اللي هي الخدمه اللي كدار في الافاي ليست، وكاين الخدمه اللي كتبان لينا اللي كتبان في الجي تيبل هنايا، وعاد كاين الخدمه ديال لونجيسترومون في الفيشي لان الافاي ليست اون فوا كتسد البروغرام ديالك الافاي ليست كيخوا. فإلا بغيتي تسترجع المعلومات ديالك خصك تونغيستري في ان فيشي. هادشي اش درنا اونغيسترينا لان ان بروغرام غير الافاي ليست راه المعلومات اللي غديرها فيه دابا اون فوا تسد البروغرام مشات. انا اش ضروري انك تخزن في ان فيشي. وبالمناسبه بما اني ذكرت هنايا كاين اللي كيطلبوا مني نشرح لي باز دو دوني، فراه قريبا نشرحهم ان شاء الله في السلسله ديال الجافا. وغنصايب ان بروغرام ديال جيستيون دي ايبيسري وغيكون كبير هذا بلي زيماج وكذا وباون باز دو دوني ان شاء الله. هذا دابا بروغرام تمهيدي لداك البروغرام اللي غندير ان شاء الله من بعد. مزيان كاين قلنا الخدمه اللي غدار في الظهر غدار في الافاي ليست، وعاد الخدمه اللي غتافيشا هنايا. فغنبقى ندير هاد الخدمه اون باراليل. انا مزيان نرجع هنايا ونكمل الافاي ليست ديالي. دونك برودوي وندخل وسط كونستركتور هنايا ونينيسياليزي الافاي ليست ديالي. فغندير برودوي ايكالا نيو افاي ليست انتري امبورتي افاي ليست. صاي غنحتاج دي موديل، واحد لهاد الطابلو واحد لهاد الطابلو، ان موديل لهذا ان موديل لهذا. كما كنبغيو نخدمو بالجي تيبل خصنا ديفولت تيبل
موديل. الأول غنسميه موديل برودوي، والثاني غنسميه موديل أشا مثلا. ديفولت نكوبيها، كونترول سي كونترول في، هنا موديل أشا. نجي لداخل ونإنيسياليزيهم عاوتاني، فغندير موديل برودوي كيساوي طاب برودوي بوان جيت موديل. يعني كنقول يجيب ليا الموديل ديال داك الطابلو هداك ونيسياليزي بيه هاد الموديل هذا. لا ميم شوز، موديل أشا إيكالا طاب أشا بوان جيت موديل. وخصني ندير الكاستينا، هاد لا ميثود كترجع لي ان تيبل موديل، خصني نرجعو ان ديفولت تيبل موديل، فكندير الكاستين كوم سا. هاي مزيان. دابا نجي نجري لو كليك على البوطون اجوتي، دوبل كليك على اجوتي، حنا دخلنا لا ميثود ديالو اكشن بيرفورم. لما نكليكي على اجوتي غيخرج ليا اون بوîte دو ديالوغ، كندخل في لا زون دو تكست ديالها لو نون ديال لو برودوي ومن بعد لو بري ديالو، وغنشد دوك لي فالور ونخزنهم في دي فاريابل دو تيب شين دو كاركتير. فغندير string نون يعني لو نون ديال لو برودوي ايكالا جي اوبشن بان، جي اوبشن بان بوان شو انبوت ديالوغ. ونستعمل مثلا هادي، فغنعطيه هنايا لو بارون اللي هو هاد لا فينيتر، فغندير 10. هنايا غنعطيه لو ميساج اللي بغيتو تافيشي، فغنقول ليه اونطري لو برودوي، تدخل لو برودوي اللي بغيت اجوتي. هنايا اجو برودوي، وهنايا النوع ديال جي اوبشن بان، فغنقول ليه جي اوبشن بان بوان، ندير ليه هنا مثلا انفورميشن ميساج، ميساج دانفورماسيون، وندير لي كيسيون حتى بغيت نديرها. الوغ جو ريبيت هاد لا لين هادي، فكونترول سي ونجي هنايا كونترول في، ولكن دابا غندخل لو بري، غندير ليه هنا بري، وهنا غندير ليه اجوتي لو بري دو برودوي، وهنا ندير ليه اجو بري. لا ميم شوز نخلي هادي. طيب دابا لو نون اي لو بري اللي دخل لوتيزاتور في دوك لي بواط دو ديالوغ اللي غيخرجو راهم مخزنين في نون اي بري، فغنجي نكريي بهاد لو نون اي بري ان اوبجي برودوي، فغندير برودوي برودوي ايكالا نيو برودوي، كياخد ديريكتومون لو نون اي لو بري، لان كونستركتور في لا كلاس برودوي كياخد جوج ديال لي بارامتر. قرا معايا هاهو، كياخد لو نون اي لو بري، هادشي علاش هنايا خدا لو نون اي لو بري. مزيان. اوبس، اش خصني ندير دابا؟ خصني اجوتي هاد لو برودوي ديالي في الاريليست ديالي، غندير برودوي افيك اس اللي هو لو نون ديال الاريليست بوان اد، ونزيد داك لو برودوي. دونك هاد الخدمه اللي في الظهر دات، دابا خص هاد لو برودوي تافيشا ليا في لا ليست ديالي، فغندير موديل برودوي بوان اد رو، نزيد اون لين، وهنايا غندير ليه نيو سترينغ، ونعطيه هنايا لو نون اي لو بري، لان هاد لا ميثود ادرو كتقبل ان طابلو، هنايا كتقبل يا اما ان اوبجي فيكتور ولا ان اوبجي طابلو، فانا درت لي ان اوبجي طابلو مكون من جوج ديال لي فالور هما لو نون اي لو بري، فغيزيد ليا اون لين فيها لو نون اي لو بري. انا بما ان الجي تيبل ديالنا فيها جوج ديال لي كاز، فعطيتو هنا جوج ديال لي فالور. فهنا كيبان وكانني ساليت كنخدم بروغرام مبدئيا، باقا واحد ليغور خصني نصلحها، ولكن خصني نوريكم علاش غطا ديك ليغور. ها هي لابليكاسيون ديالي، ها هو الشكل ديالها. الا بغيت اجوتي ندير اجوتي، ها هي خرجت ليا اونطري لو برودوي، ندير ليه مثلا هنا
باغي الحليب اوكي، ندير ليه هنا مثلا باغي الثمن ديالو 3.5 درهم اوكي، راه تا هو تزاد ليا هنا، وراه تزاد ليا حتى في الظهر في الافايليس مزيان. الاشكال هو الا درت اجوتي ودرت اوكي ودرت اوكي، راه كتلاحظوا كيزيد ليا اونين خاويه. الا درت اجوتي وكليكيت على كنسل هنا وكليكيت على كنسل هنا كيزيد ليا اونين خاويه. اذا عندي مشكله ما بغيتوش يزيد انا الا اذا كنت دخلت المعلومات. اذا خصني نجريها هنا بأون كونديسيون، ما يديرش هاد الخدمه هادي تيكون هاد نو و بري فيهم دي فالور، ما يكونش داز دوك البواط دو ديالوغ خاويين. اذا نجي ندير if non égale nul ou non point equals une chaîne de caractères خاوية ou prix égale nul واخر وحدة ou prix point equals nul. ندخل داخل وغنهز هادشي هنا لداخل. كيقول لي علاش درتي هادشي كامل، ما دير غير مثلا هادي بلا ما دير هادي. الوغ هادي كتجري لو كا الا كليكيت على كانسل، وهادي كتجري لو كا الا كليكيت على اوكي ولكن ما دخلتش ان نون ديال البرودوي تما. اي لا ميم شوز في البري مزيان. اذا دابا لاحظ اوكي نخدم بروغرام، نجي اجوتي ندخل لو نون ديال لو برودوي عاوتاني لو لي، دير اوكي. لاحظوا الا ما دخلتش دابا هنا ودرت اوكي تزاد ليا، علاش كاين شي اشكال؟ تكليخ هادي هنا كنقول لي اف كان نول دير لي هاد الخدمه، لا العكس ديالها اف ما كانش نول دير لي هاد الخدمه. انا نجي ندير النفي ديال هادشي، نجي هنا وندير علامات تعجب ولكن نحل قبل منها قوس، نسد القوس هنا. اذا هادشي كامل دير لي النفي ديالو حتى ما يكون حتى واحد فيهم نول، عاد دخل لي هاد لي برودوي في الطابلو ديالو في الاري ليست ديالي. نخدم دابا ناخدو اجوتي، درت اوكي اوكي ما درت حتى شي حاجه، اجوتي الا درت اوكي كنسل ما درت حتى شي حاجه، اجوتي الا درت كنسل ما درت حتى شي حاجه. الا دخلت مثلا هنا جيت خلبيقه ودرت اوكي ودرت هنا كنسل اذا ما غدا حتى شي حاجه تيكونوا لي دو عامرين وكليكيت على اوكي. انا مزيان. اذا هكذا نكون سالينا لو بوطون اجوتي. ندوزو دابا لو بوطون سوبريمي، ساهل سوبريمي. نجي هنايا باش نكليكي على سوبريمي اش خصو يدار؟ خصو يتسوبريمي من الافاي ليست وخصو يتسوبريمي من الجي تيبل ديالي. امتى؟ الا كنتي مسيليكسيوني، الا بغيت تسوبريمي خصك تكون مسيليكسيوني هنا في جي تيبل. اذا خصني اول حاجه نجي نشوف واش مسيليكسيوني في جي تيبل، فغندير انت انديس. وهادشي اللي غندير دابا درتو بليزيور فوا مع جي تيبل في لي زوطخ فيديو ديالي. فغندير هنا لو نون ديال الطابلو ديالي، دونك طاب برودوي بوين get selected row هنايا رو هادي. وهاد انديس دابا يا اما غيكون فيه موانزه الا ما كنت سيليكسيوني حتى شي حاجه، او غيكون فيه عدد الا كنت سيليكسيوني اون لين. فغنجي ندير لي if indice différent de moins 1، يعني راك مسيليكسيوني واحد لا لين تما. فدابا الانديس يخالف موانز 1 وفيه الانديس ديال لا لين اللي راك مسيليكسيوني. فداك الانديس اللي مسيليكسيوني في الجي تيبل راه هو الانديس في الافايليس، فغنحذفو من هنا وهنا بنفس الانديس، لان اون فوا كنحطهم في الافايليس كنحطهم في الجي تيبل، فلي زانديس سو سون لي ميم. اذا غنجي لو نون ديال الافايليس ديالي برودوي بوين remove نعطينا انديس، و لا ميم شوز من الجي تيبل ديالي. فغندير موديل برودوي بوين remove نعطينا انديس. هكذا سالينا لو بوطون سوبريمي. خدم ما نسالي شي بوطون غنخدم باش يبان لكم لو ريزولطا. فنزيد مثلا لي ندير 3.5 هو الحليب زاد، نزيد مثلا فارين
ديستوداموس هو تزاد. نجي باغي نحذف لو لي سوبريمي هو طار، نحذف لا فارين سوبريمي هي طارت، دونك سا مارش. المهم تكون واحد المسألة اجوتي الحليب عاوتاني 3.5. إلا ما مسيليكسيوني حتى شي حاجة و كليكيت على سوبريمي ما كيطلع والو، إذا ما كطلع الخدمة حتى كتكون مسيليكسيوني و دير سوبريمي. هنا موديفي لو بوطون موديفي على ميم شوز. إلا بغيت موديفي خصك تكون مسيليكسيوني في جي تيبل. نجي نكوبي هاد الخدمة كاملة بعدا مبدئيا نحطها هنايا. كاينة غنحذف هادشي. الخدمة اللي باغي ندير انه باغي تخرج ليا عاوتاني دي شو انبوت ديالوج باش نبدل ويدا داكشي اللي غنبدل في الافاي ليست وفي جي تيبل ديالي. اذا هاد لي دو لين اللي درتهم هنا بغيتهم عاوتاني كونترول سي، نجي ندير كونترول في، هنا نقول لي موديفيي لو برودوي، modifier le produit. On a modifié le prix du produit. Modifier le prix du produit. Donc, j'ai un ajout produit, un goal, modification produit. Copier, modification prix. Aïe, vas-y. إذن غتخرج لي une boîte de dialogue وخصني ندير لو نون ديال لو برودوي اللي بغيتو يتبدل او لو بري اللي بغيتو يتبدل، وخص هاد لو نون وهاد لو بري يعوضوا ليا لو نون لو بري اللي كاينين في الجي تيبل. اذا غنجي ندير موديل برودوي بوين سيت فاليو ات. دابا ماشي غنزيد اون لين، غنبدل اون فالور، فكنستعمل سيت فاليو ات ونعطيه لاكاز اللي باغي نبدل ليليمون اللي كاين فيها. معادله ولا كتزيد لك اون لين ماشي كتبدل. set value at وهنايا لا فالور اللي باغي نبدل هي لو نون، الانديس ديال لا لين هو انديس، ولا كولون بما انني باغي نبدل لو نون فلا كولون الاولى، ولا كولون الاولى الانديس ديالها زيرو. هنا هاد الانديس سي زيرو وهاد الانديس سي ان، هذا لا كولون زيرو وهذا لا كولون ان. اي لا ميم شوز موديل برودوي بوين set value at وهنايا غندير لو بري وهنايا غندير انديس وهنايا سي لا كولون ان. مزيان احنا بدلنا في الجي تيبل، كيخصني نبدل عاوتاني في الافاي ليست، فغنجي ندير لو نون ديال الافاي ليست برودوي بوين جيب ليا لو برودوي اللي باغي نبدل، فجيت ليليمون اللي كاين في لاكاز اللي الانديس ديالها هو هاد الانديس هذا، يعني نجيب ليا البرودوي اللي راني مسيليكسيوني في الجي تيبل من الافيليس بوين وخصني نبدل لي لا فالور اللي كاينه فيه، فغنستعمل السيتات. السيت هو باش كنبدلو لي فالور ديال لي فاريابل اللي كاينين في لا كلاس برودوي. وشنو باغي نبدل مبدئيا لو نون، غندير ليه هنا سيت نون وندير لا ميم شوز برودوي ليست بوين جيب ليا لو برودوي الفلاني وبدل ليه لو بري ديالو سيت بري ونعطيه هنا بري. طيب غنتعقد سايت لو بوطون موديفيي خدمو اجوتي حليب. فدابا غنبقى اجوتي بزاف هنايا، عصبوا معايا لحد مازال ما اونغيستريتش في الفيشي ديالي وما بغيتش نسبق لو بوطون اونغيستري. عصبوا معايا مثلا الحليب سونطرال نقصات فيه ياك، نجي نسيليكسيوني هنا ندير موديفيي، فكيقول لي موديفيي لو برودوي، لا باغي نخليه الحليب. هادي خصني ندير واحد المساله انه يبقى يخرج ليا لو نون اللي كاين هنا يخرج ليا هنا، فانا ما بغيتش نبدلوه نكليكي على اوكي. الا بغيت نبدلو عاد نجي نبدلو، اما دابا ما نجيش نكتبو انا، بحال دابا انا محتاج انني نكتبو، لا ما خصنيش ندير لك انت تكتب، لا خصني افيشي لك لو نون ديالو، بغيتي تبدلو بدلو ما بغيتيش خليه كيما هو. دونك لو لي غيبقى لو لي، ولكن الثمن واقيلا باش نقصو 4 ريال. اوكي راه حتى هو تبدل هنايا 3.3. مزيان نجي ندير ديك المساله اللي قلت هذيك فين غنديرها في هاد شو انبوت ديالوج. هنايا غنحيد هذا وهنايا غندير لي لا فالور انيسيال. هنا غنجيب لا فالور انيسيال، هذيك لا فالور اللي بغيتي تكتب في لا زون دو تكست اللي غتخرج غنجيبها من الجي تيبل. فغندير موديل بوين جيت فاليو موديل برودوي، موديل
produit point get value at جيب لي لا فالور هنا l'indice ديال لا لين هنا l'indice ديال لا كولون. alors l'indice ديال لا لين هو اللي كاين في لا فاريابل indice و l'indice ديال لا كولون 0. لا ميم شوز غنكوبيي هادي كونترول سي وغنجي هنا كونترول في. كذا يقول لي علاش حيدتي هذيك الرابعه، لان لي كونستركتور هانتوما لاحظوا هما كيافيشي كاين لي كونستركتور. شوف لي كونستركتور اللي كاينين في هاد شو انبوت دايالوج. كاين هاد الكونستركتور اللي كياخد 3 ديال لي بارامتر. الاول لو بارون لو ميساج اللي بغيتي تافيشا ولا فالور انيسيال اللي بغيتيها تبان لك في ديك لا زون دو تكست. هذا هو اللي خصها يتسنى هنا. الثاني لو بارون لو ميساج لو تيتر والميساج تايب هو هذا اللي كنت داير من قبل. ما كاينش شي كونستركتور كيسمح لك دير هذا وهذا او ميم طون. هذا هادو هاكا كريو هما لي كونستركتور، فكنضطر انني نستعملهم بهاد الطريقه هادي. صافي دابا ساليت لاحظوا غنخدم اجوتي حليب عاوتاني لي 3.5 اوكي. الا كليكيت على موديفي وانا ما سيليكسيوني والو ما كيطرا حتى شي حاجه. الا جيت سيليكسيونيتو ودرت موديفي لاحظتوا دابا الحليب كتخرج ليا لي هي خارجه هنا. ما بغيتش نبدل لونو غنجي اوتوماتيكمون ندير اوكي بلا ما نعاود نكتبو. باغي نبدل انا غير هنا لو بري ديال لو برودوي داير ليا لي. علاش؟ لان هنا داير ليه زيرو وانا بغيت نجيب لا فالور اللي كاينه دابا في لا كولون 1. زيرو راه فيها لو نون، 1 فيها لو بري. فهنا نورمالمون كنخصو افيشي 3.5. انا كنت ناسي ما بدلتش هذيك فندير هنا 3.3 اوكي. هو بدلو لي دونك سا مارش. انا بدلت هذيك بلا ما نعاود نخدم دابا البروغرام. اذا صافي لو بوطون موديفيي سا مارش. ندوزو دابا لو بوطون شيرشي. دبل كليكي ها هو لو بوطون شيرشي. الا باغي نقلب باستعمال لو بوطون شيرشي خص تخرج ليا عاوتاني هاد شو انبوت دايالوج وندخل لو نون ديال لو برودوي اللي كنقلب عليه. غنجي نكوبيي هادي كونترول سي نجي هنا كونترول في. ولكن ما غنستعملش هاد الكونستركتور دابا حيت ما عنديش اون فالور انيسيال. انا اللي غندخل لا فالور اللي غنقلب عليها. فغنستعمل داك الكونستركتور اللي فيه 4 ديال لي بارامتر. البارامتر هنا recherche والبارامتر الرابع اللي غندخل هو جي اوبشن بان بوان question message مثلا. alors 4 ديال لي بارامتر لو بارون لو ميساج هذا الميساج وهذا لو تيتر وهذا النوع ديال لابوط ديال ولا تخرج مزيان. دابا لو نون اللي دخلت تما راه مخزن في هاد لا فاريابل نو. خصني ندور في الاريز ديالي ونشوف واش كاين هذا. يمكن ليا ندور في لي زيليمون ديال جي تيبل ديالي، يمكن ليا ندور في لي زيليمون ديال الاريز ديالي لان لوردر راه هو ما نبدلش. فهنا اختار لي سلكات. انا كنفضل انني ندور في الاريز. فعندي اون بوكل فور برودوي تسميه بي فين كاين هاد لو برودوي في الاريز برودوي. يمكن نحتاج اون بوكل فور فيها داك الانت. انا نجرب دابا جربت بوكل فور ايتش. الا احتاجيت داك الانديس اي غنرجع نبدل هاد لا بوكل هادي. هادشي مرات كتحتاج داك الانديس اي. كاينه اون بوكل فور عاديه وكاينه اون بوكل فور ايتش عاديه. الا كنتي محتاج داك الانديس اي غتخدم به فهاد لا بوكل فور ايتش ما خداماش. الا ما كنتيش محتاجو خدم فور ايتش. انا مزيان وكنعتقد هنا راني غنحتاجو. الافضل انني نديرها دابا int i égale 0 point virgule i inférieur à produit point size point virgule i plus plus. On crée un produit هنا un objet produit اسمه p égale à produit point get i. يعني كنقول ليه شد لي هاد لوبجي برودوي وخزن لي فيه لو برودوي الموافق لهاد لانديس اي. ما حدي كندور اي فيه زيرو فالبرودوي اللي كاين في لاكاز زيرو تخزن لي في بي. اي فيه واحد فالبرودوي اللي في لاكاز واحد تخزن لي في بي وهكذا. اش غنجي دابا نتيستي واش لو نون ديال هاد لو برودوي هذا كيساوي هاد لو نون اللي دخلت هنا. اذا كان كيساوي راه حنا لقينا هاد لو برودوي اللي كنقلبو عليه فخصني نمشي لا لين الموافقه ليه في الجي تيبل ديالي. فنجي هنا وندير اون كونديسيون if non point equals ignore case. نخدم ignore case باش تا دخلت اون ماجيسكول هو لو نون مينيسكول
يلقاها ليا. الا درت غير ايكوالز وانا كاتب لي ماجيسكول وكتبت دابا لي مينيسكول كنقلب عليها يقول لي راه ما كاينش. لا اغنور كيس ما تسوقش ماجيسكول ولا مينيسكول. لقيتي لي جيبها ليا. دونك اغنور كيس منين غنجيب لو نون الاخر بي بوين جيت نون، يعني جيب ليا لو نون ديال هاد لو برودوي هذا. الا لقيتيه كيساوي لو نون اللي دخلت هنا باغي ندير الخدمه ديالي. اش خصني ندير؟ خصني نسيليكسيوني في جي تيبل، فغندير طاب برودوي بوين سيت رو سيلكشن انترفال هذا، وهاد سيت رو سيلكشن انترفال كتاخد جوج ديال لي بارامتر هنا. هذا كيمثل منين بغيتي تبدا تسيليكسيوني من الى لين، وهنا حتى الى لين وبغيتي توصل. هذه لا لين ديال الديبار وهذه لا لين ديال لا فان، وهذه كتسمح لك انك تسيليكسيوني بليزيور لين. هاد لا ميثود هذه كتسمح لك سوا تسيليكسيوني اون سول لين سوا تسيليكسيوني بليزيور لين. اذا كنت مثلا باغي نسيليكسيوني من لا لين الاولى حتى لا لين الخامسه فغندير هنايا لا لين الاولى هي زيرو لانديس ديالها، ولا لين الخامسه هي 4. الا بغيت نسيليكسيوني اون سول لين فكندخل لو ميم نومبر هنا، فدابا غيسيليكسيوني ليا لا لين الاولى يعني بادي من زيرو وحابس في زيرو، اذا غيسيليكسيوني اون سول لين. وهادشي اللي باغي ندير هنا، باغي نسيليكسيوني اون سول لين فغندخل ليه هنا اي وهنا اي وصافي. راني لقيت لا لين ديالي فنقول ليه هنا بريك صافي خرج. صافي لقيت لو برودوي اللي كنقلب عليه فخرج من لا بوكل فوق، ما كاينلاش تكمل الدوره. خدم بروغرام نجي هنايا ناجوتي الحليب كالعاده، ندخل دابا الثمن صحيح 3.3، ناجوتي فارين اوكي، سد لامونس اوكي، نشيرشي ونكليكي نقلب على الحليب مثلا فغندير لي اوكي حطو سيليكسيوني ليا الحليب. ندير شيرشي عاوتاني نقلب دابا على الفارين وغنكتب اف ماجيسكول فارين اوكي، فهو جا سيليكسيوني ليا لا فارين واخا انا كاتب مينيسكول وكتبتها ماجيسكول لان قلنا ايكوالز اغنور كيس. اذا لو بوطون شيرشي سا مارش. نديرو دابا هاد لا زون دو تكست شيرشي ونحبس نخلي هاد لابارتي هادي حتى الفيديو جاي ان شاء الله. امتى بغيت المسائل تطرح؟ الا كليكيت على اون توش يجي تيستي ليا واش لو نون اللي كنكتب هنا كاين في لايست ديالي. اذا ليفينمون اللي غيطرا هو الكليك على التوش ديال كلافيي، كندير كليك دغوا هنا ايفنت ونجي نقلب على كي وندير كي ريليزد. الفرق ما بين الثلاثه هادو كي بريست اللي فاش كتكون ضاغط على هاتوش اللحظه اللي كتكون مورك على هاتوش كيدير هاد ليفينمون هذا. كي بريس يعني الا ضغطتي على ام وبقيتي مورك عليها غاد كي بريس خدامه. كي ريليزد هي فاش كتطلق من لاتوش. كي تايب هي فاش كتكون كليكيتي وطلقتي. دونك ديك بريس دو تايب راه تقريبا بحال الفرق بيناتهم بسيط. كي ريليزد هي فاش كتطلق لاتوش هي اللي محتاجين دابا. مثلا بغيت نكتب لي اون فوا نكليكي على التي اللي هو الحرف الاخير نطلق هاد كي ريليزد غيدار له الكود اللي كاين وسط لا ميثود ديالها. فنجي نكليكي هنا كي ريليزد هو دخل ليا لا ميثود ديالها. اذا هنا اي حاجه درتها غطرا لما نضغط على اون توش ديال الكلافي ونطلق. مزيان. ايوا شنو غندير؟ غنجي نكوبي هاد الكود كامل ديال البوطون شيرشي كونترول سي كونترول في هنا وغنبدل فيه. الاشكال هنا انني ما غنخرجش اون بواط دو ديالوج ان التكست غنجيبو من لا زون دو تكست. فهنا غنجي نبدل هاد الكود هذا لو نون مني غيجي من لو نون اللي مكتوب في زون دو تكست. غادي تي اكس تي شيرشي بوين جيت تكست والخدمه الدخلانيه سي لا ميم شوز حتى حاجه ما غتبدل. خدم بروغرام ندخل الحليب عاوتاني كالعاده اوكي دامونس اجوتي لو تي مثلا 10 درهم اوكي. نجي هنايا نقلب على لو تي هو ماشي غير كليكيت على او اكسون طلقت مشى سيليكسيوني ليا لو لي. لا حيد دابا هادشي ودرت زعما لو تي درت دابا لو لي. لاحظوا غير ساليت تي مشى سيليكسيوني ليا لو لي. بهاد الطريقه افضل من الطريقه غير بغيت نوريكم بجوج.
اذا كانت من المسائل تكون واضحه. دونك اش بقى لينا دابا؟ بقى لنا هاد لو بوطون اونجستري، يعني لما ندير المسائل هنا نجي نكليكي على اونجستري يتكريا ليا ان فيشي يتخزن فيه هاد لي برودوي اللي درت هنايا، باش فاش نحل لابليكاسيون المره الجايه دوك لي برودوي يتقراو من الفيشي وداروا هنا. اذا غتكون عندي اون ليست طويله ديال لي برودوي وما حدي كنزيد فيما كنخدم لابليكاسيون كيتزادوا لي برودوي ديالي، ما عمر شي برودوي ما كينقص. الا بغيت نحيدو كنكليك انا على سوبريمي ونحيدو، وغندير هاد لابارتي هادي الا شريتي ولا حيدتي ان اليمون ولا مسحتي ان اليمون ونديرو لابارتي ديال البايمون ولا امبريسيون ديال لا فاكتور. الا كانت من المسائل تكون واضحه. وما تنساوش انا كنقولهاش دائما، ولكن عندي واحد العتاب ليكم، ما تنساوناش بجيم، اللي ما عجبوش يدير جو نيم با، اللي ما مابونيش يتابونا وتبارطاج. السلام عليكم ورحمه الله.